برأيك قديش الدخل المناسب اليوم للحياة المتوسطة بسوريا؟ والله بدك فوق ال 5 ملايين. فوق ال 5 ملايين. اقل شيء بدك تعيشي حياة يعني بسيطة. صعبة والله صعبة. طبعا، وهذا شهريا اكيد. ايه شهريا، ايه تقريبا. واذا كانت لعائلة ولا لشخص واحد؟ هلا كشخص واحد اقل، لا كعائله هي ال 5 ملايين. تمام. وهذا الشيء اساسيات ولا كماليات، يعني مشاوير طلعات؟ لا اساسيات. اساسيات وكماليات كمان بيمشي الحال. ايه. تمام. حضرتك عم تشتغل هون بوزة صح؟ إيه كريب. كريب. كريب ايه، وشوي شوي ان شاء الله بكبر اكثر ان شاء الله. الله يوفقك يا رب ويرزقك. كيف المدخول عم يكون؟ والله الحمد لله متوسط تقريبا 2.5 مليون 3، هيك شيء تقريبا. وهذا الشيء كافي بالنسبة لشاب؟ ايه كافي ان شاء الله، عم ساعد شوي تقريبا بالاساسيات تبع البيت تبعنا. اكيد طبعا. ان شاء الله. الله يعطيك الف عافية ويقويك يا رب. تسلمي يا رب. شو بتوجه نصيحة للشباب اللي بعمرك؟ هلا والله كنصيحة انه الحمد لله بلدنا رجعت، رجعت الحمد لله، صار فيها شغل، مو مثل قبل، كانت قبل صعب المدخول اللي تلاقي، هلا الحمد لله احسن. إيه ان شاء الله، والله بيسر لهم ان شاء الله هون بالعيشة ان شاء الله. امين يا رب. بدي اسالك سؤال اخير، انت من وين خطرت لك فكرة الكريب؟ هلا انا شغلي كان اساسي هون، بس انا سكني هون ليكو بيتي انا. تمام. ايه قلت لحالي بكسب انه الوضع هون المكان المناسب انه بطلع فيه ان شاء الله مشروع سياحي، بطلع فيها المشروع ان شاء الله منه لاكبر. ان شاء الله يا رب. موفق. شكرا كثير لك.